السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنبدلو شويه الطريقه ديال الخدمه. غنبقاو نشوفو ان شاء الله دي زيكزارسيس ouverts, c'est-à-dire on va calculer d'abord cette expression. Bien sûr, on va utiliser les identités remarquables. Voilà. Donc, comment on va faire pour calculer cette expression? Donc, أول حاجة غنذكرو بليدونتيتي remarquable. المتطابقة العامة الأولى هي A plus B. Le tout au carré égale à A au carré plus 2AB plus B au carré. Alors كما كتلاحظوا هنايا بالنسبة لهاد المتطابقة الهامة، عندي هنا بالنسبة لهاد السؤال عندي ثلاثة ديال الحدود. من هنا عندي دو تاب جوج الحدود A و B. من هنا عندي ثلاثة ديال الحدود. دونك كيفاش غنديرو؟ دونك كاينة طريقتين. الأولى غنخدمو المتطابقة الهامة بحيث نعتبروا الحد الاول هو 1 بلس غاسين كاري 2 والحد الثاني هو غاسين كاري دو 8. والطريقه الثانيه غنخدموا une règle pour calculer cette identité remarquable de 3 termes. c'est-à-dire غنخدموا واحد القاعده اللي كتعطينا الحدود المتطابقه الهامه بثلاث حدود. Donc on commence d'abord par essayer de faire ça. Donc on a posé que A égale à 1 plus racine carrée de 2 et B égale racine carrée de 8. C'est-à-dire غنوضعو A هو 1 زائد راسين كاري زائد جذر مربع 2 و B هو جذر مربع 8. دونك غنبداو. دونك 1 plus racine carrée de 2 plus racine carrée de 8, le tout au carré. Alors le A ici, donc A au carré, c'est 1, donc ça égale à 1 plus racine carrée de 2, le tout au carré, plus 2 fois A. Le A ici c'est 1 plus racine carrée de 2 fois B, les rois racine carrée de 8. Plus bien sûr B c'est racine carrée de 8 le tout au carré. Donc احنا نشرنا باستعمال المتطابقة الهامة الثانية الأولى باردون. دونك قلنا A هو 1 زائد جذر مربع 2 و B هو جذر مربع 8. دونك غنعوضو حدود المتطابقة الهامة اللي هي A أس 2 هي 1 زائد جذر مربع 2 كل أس 2 زائد 2 عامل 1 زائد جذر مربع 2 اللي هو A مضروبة بي اللي هو جذر مربع 8 زائد بي أس 2 اللي هو جذر مربع 8 أس 2. غنحاولوا نبسطوا عاوتاني. كما كتلاحظوا هنا عاوتاني غتكون عندي متطابقة هامة ثانية بحيث الحد الأول هو 1 الحد الثاني هو جذر مربع 2. Donc on va développer cette identité remarquable. Donc en utilisant la propriété directement, c'est-à-dire c'est 1 au carré plus 2 fois 1 fois racine carrée de 2 plus racine carrée de 2 le tout au carré. Plus encore, d'abord on va développer ça, c'est-à-dire غنشرو هاد الجداء هذا. دونك غتكون عندي 2 في 1 زائد 2 في جذر مربع 2 عامل بيان سور جذر مربع 8 زائد كنعرفو بأن racine carrée de A au carré, c'est-à-dire racine carrée de A au carré égale à A. يعني وكذلك كان عندنا جذر مربع A أس 2 يعني الأس كيكون داخل الجذر ولا خارج الجذر دائما كيساوي لنا A. دونك غنطبقو هاد الخاصية هنا. دونك غتبقى ليا 8. دونك نكملو التبسيط. دونك 1 أس 2 هو 1 زائد 2 في 1 هي 2 في جذر مربع 2 زائد جذر مربع 2 نفس الشيء غنطبقو هاد الخاصية. دونك غتعطينا هي 2 زائد عاوتاني هنا غنشرو عندي 2 باردون في 1. دونك 2 في 1 هي 2 زائد 2 جذر مربع 2 جذر مربع 8 زائد 8. دونك من بعد عاد غنشرح هاد الجداء. دونك شنو غيولي عندنا؟ غنجمعو الحدود المتشابهة. on va rassembler les termes semblables. Les termes semblables ici sont 1
اي 2 اي 8. هاد الحدود كتسمى حدود متشابهة. علاش؟ لأنها من نفس النوع. مثلا هاد الحد مع هاد الحد غير متشابه. علاش؟ لأن هذا واحد العدد يعني عدد صحيح، وهذا 2 جذر مربع 2 هو عدد فيه الجذر المربع. يعني هاد العدد جذر مربع 2 عدد لا جذري، دونك هاد العدد لا جذري وهاد العدد جذري. دونك هاد الحدود غير متشابهة. دونك on commence d'abord par rassembler ces termes semblables. Donc c'est 1 plus 2 plus 8 plus encore c'est 2 racine carrée de 2 plus. Donc on va développer ça, c'est-à-dire نشرو هاد الجداء هذا. دونك هو 2 في جذر مربع 8 زائد 2 جذر مربع 2 في جذر مربع 8. شنو طبقنا هنايا؟ طبقنا القاعده اللي كتقول ك عامل ا زائد ب، فشنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا ك ا زائد ك في ب. يعني يقدر يكون عندي هنا ناقص، دونك نفس الشيء غيكون عندي ناقص. هاد ك يقدر يكون هنا ولا يكون هنا، فبحال بحال. دونك يكون على اليمين ولا على اليسار، فبحال بحال. دونك نفس الشيء كيعطينا نفس النشر. دونك نكملو بالنسبة للتبسيط. دونك 1 زائد 2 زائد 8 هي 11 زائد 2 جذر مربع 2 نخلي 1 تنجمعوها نشوف إلا لقينا شي عدد آخر اللي من نفس النوع جذر مربع 2 زائد 2 جذر مربع 8. الوغ شوف معايا مزيان هنا. بالنسبة لجذر مربع 8 غنفككوها، نقدر نكتبها على شكل 8 شنو هي؟ دونك هي 2 في 4 صافي، زائد بطبيعة الحال هنا غنخدم الخاصية ديال جذر مربع اللي هي جذر مربع أ مضروبة في جذر مربع ب، فهي جذر مربع أ في ب. دونك غنطبقوها هنا، عندي جذر مربع 2 مضروب في جذر مربع 8. دونك غنطبق هادي غتعطيني هي 2 جذر مربع 2 في 8. غنبسط من بعد. دونك تساوي دائما 11 زائد 2 جذر مربع 2 زائد الوغ نفس الشيء هنا 2. دونك بالنسبة لهاد الخاصية هنا طبقتها في هاد الاتجاه، هنا غنطبقوها في لو سونس انفيرس في الاتجاه المعاكس. دونك شنو غتعطيني؟ هي جذر مربع 2 في جذر مربع 4 زائد 2 في 8 هي جذر مربع 16. نكملو التبسيط كذلك. دونك هي 11 زائد 2 جذر مربع 2 زائد كما كتعرفوا بأن 4 يمكن كتابتها على شكل 2 أس 2. دونك 2 في جذر مربع 2 في جذر مربع 2 أس 2 زائد 2 كذلك 16 نقدروا نكتبوها على شكل 4 أس 2. علاش كتبنا هادو على شكل عدد أس 2؟ باش نقدروا نخدموا هاد الخاصيات ديال الجذر المربع bien sûr. Donc on va supprimer la racine carrée avec le carré pour le 2 au carré et pour le 4 au carré. Donc il reste 2, il reste 4. Donc on aura quoi? Donc c'est 11 plus 2 racine carrée de 2 plus 2 fois racine carrée de 2 fois 2 plus 2 fois 4. Donc on a supprimé la racine carrée pour racine carrée de 4 au carré et pour racine carrée de 2 le tout au carré. Donc comme vous voyez ici, on a obtenu 2 fois donc on a obtenu un nombre qu'on peut calculer 2 fois 2 et 2 fois 4. donc غنزيدو نبسطو هذا التعبير، غيكون عندنا 11 زائد 2 جذر مربع 2 كما كتلاحظوا هنا 2 في 2 هي 4 جذر مربع 2 زائد 8. دونك كما كتلاحظوا هنايا نقدر هاد الحدود هي من نفس النوع. علاش؟ لان فيها بجوجهم فيهم جذر مربع 2. دونك غنقدروا نجمعوهم ونجمعوا كذلك هاد الحدود بجوج. دونك غتعطينا 11 زائد 8 زائد. دونك هنا عندي جذر مربع 2 جذر مربع 2 ممكن نحسب مباشرة 2 زائد 4 هي 6 جذر مربع 2 أو لا غنعمل بجذر مربع 2. دونك on factorise par racine carrée de 2. Il reste 2 plus 4. C'est exactement 11 plus 8, c'est 19 plus l'autre c'est 6 racine carrée de 2. Alors قلنا بالنسبة للطريقة الثانية نخدمو المتطابقة الهامة
الأولى بثلاث حدود، يعني أ زائد بي زائد سي لكل أس 2. فهذا كيساوي، كانت عندي هاد المسطرة هنا فكتساوي ليا أ أس 2 زائد بي أس 2 زائد سي أس 2 زائد 2 أ بي. دونك كندير هذا في هذا زائد 2 أ سي زائد 2 بي سي. دونك نشوفو نطبقوها ونشوفو واش غنلقاو نفس النتيجة. الوغ العدد اللي كان عندي هو 1 plus racine carrée de 2 plus racine carrée de 8 le tout au carré égale. Donc le a au carré ici c'est 1 au carré plus racine carrée de 2 au carré plus racine carrée de 8 au carré plus 2 fois 1 fois racine carrée de 2 plus 2 fois 1 fois racine carrée de 8 plus encore 2 fois racine carrée de 2 fois racine carrée de 8. Donc ça égale، donc غنبسطو هادشي، 1 أس 2 هي 1 زائد جذر مربع 2 كل أس 2 هي 2 زائد جذر مربع 8 كل أس 2 هي 8 زائد 2 في 1 في جذر مربع 2 هي 2 جذر مربع 2 زائد 2 في 1 هي 2 جذر مربع 8 زائد 2 جذر مربع 2 في جذر مربع 8 هي جذر مربع 2 في 8. دونك نزيدو نبسطو هادشي. دونك الحدود المتشابهة هي 1 زائد 2 زائد 8 هي 11 زائد 2 جذر مربع 2 زائد 2 جذر مربع. الوغ 8 هي نقدر نكتبها على شكل 4 في جذر مربع 2. دونك نقدرو نبسطو باستعمال خاصية الجذور المربع، يعني جذر مربع أ في ب هي جذر مربع أ في جذر مربع ب زائد 2 جذر مربع 16. دونك تساوي أيضا 11 زائد 2 جذر مربع 2 زائد الوغ جذر مربع 4 هي 2. دونك هذه 2 في 2 هي 4 جذر مربع 2 مباشرة زائد 2 في جذر مربع 4 16 هي جذر مربع 4 أس 2 اللي هي 4 مباشرة تساوي. دونك نقدرو نحسبو 11 زائد، دونك هنا عندي 8، دونك 2 في 4 هي 8 زائد عندي هنايا جذر مربع 2 نقدر نعمل به، نقدر نحسب مباشرة. دونك كتبقى ليا 2 زائد 4، يعني غنعمل بجذر مربع 2 غتبقى ليا 2 زائد 4. دونك غنزيد نبسط هادشي. دونك 11 زائد 8 هي 19 زائد 2 زائد 4 هي 6 جذر مربع 2. كما كتلاحظوا فنفس النتيجة.